فرجوعنا برجوع للآب. طبعا الخطايا تخوف، دينونة تخوف، الموت يخوف، خزين الخطايا في القلب يخوف، لكن حلها موجود. وانت قريت في الإنجيل وعارف، قال من يقبل إلي لا أخرجه خارجا، ما رفضش حد مهما تعظمت الخطايا. الشيطان طبعا شغلته الخبيثة جدا انه ييأس الواحد من الرجوع لابوه. يقول له برضه انت هتضحك على مين بعد كل البلاوي ديت تقول لي ارجع؟ نفسه يسد قدامنا الباب، لكن المسيح فتح الباب. قال انا مش جاي للابرار، باختصار انا جاي للخطاه، انا جاي مخلص العالم. فاياك والافكار السلبيه اللي تقول لك ايه لا بعد ايه، لا لا لا، في اخر نفس من الحياه ارجع ياخدك في حضنه. الشيطان شاطر قوي قوي، بيحارب كتير، بيحارب كتير، بياخد يعني منظم في شغله ودؤوب في عمله وامين جدا في انه يدينا يعني في جهنم. يعمل ايه الشيطان؟ يقول لك عاوز ايه؟ الهدف انه يضيع منك قداس مثلا، الهدف انه يضيع منك قداس، علشان هدفه انه يبعدك عن سر توبتك وسر خلاصك. هدفه يبعدك عن اللي يقدر يخلصك من الخطيه دي. تعطى، ابونا بيمسك الذبيحه يقول تعطى لمغفره الايه؟ لمغفره الايه؟ خطايا. تعطى لمغفره الايه؟ خطايا. يبقى التوبه مش بس ان انا اقعد اقول هبطل الخطيه هبطل الخطيه هبطل الخطيه وبعدين اول ما اسكت الاقيني بعمل الخطيه. لا، التوبه اني اقول هرد تاني لحضن ربنا اللي انا واثق ان هو هيبطل لي الخطيه. اللي بيحب ربنا يحب ربنا، اللي يحب ربنا مفيش حاجه تانية تشغله غير ربنا. واللي يحب ربنا الله يشتغل في قلبه، ان ملا قلبه يفهمه ازاي يحب الغنى ويحب الفقر او يعيش ازاي. مفيش واحد حب ربنا وعاش فقير الا كان غني جدا جدا انه افتقر بمزاجه، زي ابائنا الرهبان كلهم. الاباء الرهبان لما بيدخلوا الدير بيبقى من ضمن الحاجات الاساسيه ان يعيش في الفقر الاختياري، وبيني وبينكم بيعيش غني جدا. الغنى هو ايه؟ الغنى هو معرفه الله بس. تعرف ربنا يبقى انت عرفت حاجات كتير جدا، تفهم ربنا فهمت حاجات كتير جدا. اللي يعرف ربنا يعرف كويس جدا انه ربنا هو مصدر الخيرات، مصدر الغنى، مصدر القوة، مصدر البركة، مصدر النعم والخيرات. فاللي بيعرف ربنا يهمه. هو شاطر في الحكم على الناس، شاطر. يا رب دي خطية صعبة جدا، لأن قال عليها الآباء إن خطية الإدانة هي بنت خطية الكبرياء. يعني أول ما ربنا يلاقي واحد بيدين يبتدي ربنا يقف في وشه يقول له الناس اللي حواليك انت عامل قوي عليهم، طب أنا من هنا ورايح أنا هبتدي إن أنا أقاومك. الله يقاوم المستكبرين، لأن الوحيد اللي بيسمح لنفسه إن هو يدين هو إبليس. هو اللي في قلبه حقد وغيرة وتحزب ضد أولاد الله. هو اللي مش عايز أولاد الله ينجحوا في أي شيء. والإنسان اللي مش عايز أخوه ينجح يقعد يدينه عشان يبان هو الوحيد اللي الناجح في حياته.